السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا الطريقه كيفاش ندير نفيغويي مثلا هاد لا سيكسيون. باش كنقولوا فيغويي يعني بروتيجي بواحد لو مود باس. يعني غادي نجي لهاد لا سيكسيون ريسورس وغادي نسدها بواحد لو مود باس ولا ندير لها واحد المود باس. واخا نبارطاجي هاد البلوك نوت اللي هو ان بي اللي فيه هاد ريسورس وفيه كور وفيه بريباراسيون. الناس اللي غنبارطاجي معاهم غادي يشوفوا بريباراسيون ويشوفوا كور، ولكن ريسورس خصهم المود باس عادي يدخلوا لها. الا بغيت مثلا نخلي هاد الريسورس خاصه بيا انا اولا نبارطاجي المود باس مع بعض الاشخاص. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ديريكتومون لغيفيزيون. الا لاحظتوا هنا في غيفيزيون كاين اشياء اللي كتشبه داكشي اللي كنا شفنا في الوورد، اللي شفتو ديجا في الوورد ولا اللي كتعرفوا ديجا في الوورد. مثلا اورثوغراف، الا بغيت نصحح اخطاء ديال الاورثوغراف ندير اون ريشيرش ديكسيونير. دونك هادشي بسيط، تراديكسيون ترادوي واحد، نترجم واحد التكست. لا لونغ نفيريفي داك لا لونغ هادشي شويه. دونك داكشي ساهل. اللي كيهمنا حنا هو هاد لي دو اللي كاينين هنا. الاولى هي المود باس. الوغ غنكليكي على مود باس طبعا ديال السيكسيون كما كتلاحظوا. غنكليكي على مود باس كتبان هنا واحد لونغلي جديده. فوالا. وكنكليكي على définir un mot de passe. الا لاحظتوا la section ressources n'est pas protégée par mot de passe. فوالا. دونك غنكليكي على هاد ressource هي لا سيكسيون اللي رحنا فيها. الوغ غنكليكي على définir un mot de passe وغادي ندير هنا واحد المود باس اللي يكون دونك لا كنختار في الطريقه باش باغي تضيف هاد المود باس مثلا. دونك انا هادو امثله فقط. دونك هذا مثال فقط وغنكليكي على اوكي. alors comme ça j'ai verrouillé هاد section ressources. c'est bien. alors ce qui fait دابا الا درت هنا فيرمي لهادي وغادي نجي مثلا وغادي نرجع الكور. alors une fois غادي نرجع للريسورس طبعا اي واحد غادي يجي لهاد الريسورس خصو يدخل المود باس عاد بامكانه انه يدخل لهاد الريسورس. سي بيان. اذا من بعد واحد المده زمنيه كترجع لداك الريسورس كتلقى على انها وقعت لها واحد البروتيكسيون بواحد المود باس. دونك كتكليكي، دونك هو كتب لك هنا كليكي سي وابويي سور رونتري بور لا ديفيرويي. الوغ غنكليكي باش ندير لا ديفيرويي. هنا خصك ضروري تدخل المود باس اللي درت مثلا هو هذا. غنكليكي على اوكي. الوغ كوم سا كتفتح بهذا الشكل هذا مثلا. سي بيان. الوغ سينون كان بامكاني نكليكي فقط على البوطون دغوا على داك الريسورس ونختار بروتيجي لا سيكسيون بار مود باس. دونك الا لاحظتوا كيقولنا على ان ديجا عندها واحد المود باس. الا بغيت نسوبريمي هذاك المود باس كنكليكي هنا على سوبريمي لو مود باس. الا بغيت نفيرويي جميع لي سيكسيون اللي كاينين في هذا البلوك نوت كنكليكي على تو فيرويي وغادي تسد كاع هاد لي سيكسيون اللي كاينين هنا. دونك غندير هنايا فيرمي. فوالا. وغادي نرجعوا للغيفيزيون وغنشوفوا هاد المره هاد نوت ليي. الوغ بالنسبه لهاد نوت ليي غنكليكي على نوت ليي. لاحظ كتبان هنا واحد النوت ليي هنايا. ممكن نغير هاد النوت هادي اللي كاينه هنا ليي، يعني نختار اون اوتر نوت. الوغ هانتوما غتفهموا هاد البرانسيپ ديال هاد لا نوت ليي. حنا غنخليو لا ميم نوت اللي رحنا فيها، هاد لا نوت هادي ديالنا. سي بيان. دونك غادي نسد هادي وغنخلي هاد لا نوت هادي اللي ديالنا اللي رحنا خدامين بها وغادي ننزل للاسفل وغادي نوضع واحد البوينتور هنا. غنبوينتي هنايا باش نكتب هنايا. سي بيان. اولا باش نسجل لا نوت ديالي هنايا. الوغ شنو هو الهدف ديال هاد النوت ليي؟ كتولي لا نوت ديالك كتصغر، كتولي غير في هاد المكان. هي هادي لا نوت هي كبيره، غير هنا صغرناها ولات كوم اون نوت ليي. الوغ شنو هو الهدف منها؟ هو انك مثلا الا كنت فاتح واحد لاباج ويب مثلا، لاحظ راني فاتح واحد الباج ويب اولا فاتح اي حاجه في الاورديناتور، كيولي داكشي محدود، كيولي داكشي صغير بهاد الطريقه هادي. يعني حدو هنا في هاد الحدود هادي وهنا كتبان داك لا نوت ليي. يعني هنايا شنو كيولي سهل عليك الامر انك مثلا الا كنت في الانترنت مثلا غندير سيليكسيوني مثلا لهاد لا ديفينيسيون. غندير لا سيليكسيوني كوم سا. غندير مثلا كوبيي كونترول سي كوبيي وغنجي لهنا مثلا وغندير كولي كونترول في. الوغ هنا وليت كنخدم بكل سهوله، يعني لا داعي باش نبقى نتنقل بصعوبه. يعني كتولي هاد لانوت ليا غير هنايا حدايا قريبه، كتولي تكوبي من هنا وتحط هنا، دير من هنا وتحط هنا في لانوت. الوغ هنا كاين واحد الميزه جميله في هاد الوان نوت، هو انك ملي كتكوبي شي حاجه من الانترنت، مشي باج ويب، مشي صفحه من الانترنت او مشي صفحه مشي موقع، كيحط لك داكشي اللي درت له كوبيي. الا لاحظتوا درنا كوبيي من انفورماتيك حتى اكسيتيرا كما كاين هنايا. هو زادنا هنا ابارتيغ دو لادريس، يعني كيزيد لك لا ريسورس، كيزيد لك منين جبتي داكشي، يعني السيت منين او الموقع منين هزيتي
داك لا ديفينيسيون ولا داك لو تكست. طبعا وهذا امر جميل الا كنت مثلا كتبريباري شي حاجه ولا. دونك في هذه الحاله داك لو تكست اللي هزيت لا داعي باش ترجع عاد تقلب على منين جبتو. دونك انا اوتوماتيكمون هو كيحط لك داك لا ريسورس منين جبت داك لو تكست. بامكانك تكليكي على هاد لا ريسورس وتمشي ديريكتومون ترجع لداك لو سيت ويب. سينو الا ساليت كدير كتكليكي هنا على مود نورمال. اولا مثلا الا بغيت هاد لو تكست نغيرو ندير عليه بعض التغييرات، الوغ تشوف انك تكليكي على هاد 3 بوين اللي كاينين هنا وكيبان لك داك لو منيو اللي كيبان لنا ديجا ملي كنكونو خدامين على البلوك نوت بشكل عادي. الوغ غنكليكي على مود نورمال وكترجع على نوت ديالي بشكل عادي. دونك غير هو كيدير واحد القضيه كيدوبليكي كيعاود يفتحها لك من جديد. دونك كدير لها فيرمي، يعني داك النوت اللي هو كانه كيفتح لي نوت من جديد.